ارتفع عدد الموقعين على عريضة إلكترونية أطلقها موقع على الإنترنت لجمعية تطلق على نفسها اسم الجمعية الجزائرية المغربية إلى 15 ألف توقيع يطالب فيها الموقعون بفتح الحدود بين البلدين الجارين. كلنا إخوة من أجل الحدود المغربية الجزائرية. هذا هو عنوان مبادرة حسن النوايا التي تبنتها جمعية جزائرية مغربية لفتح الحدود بين البلدين من خلال موقع على الإنترنت يهدف إلى تعبئة المغاربة والجزائريين لإسماع صوتهم وإيجاد حل لمشكلة لم تنجح الدبلوماسية في التعامل معها حتى الآن. ووصل عدد الموقعين عليها منذ العام الماضي إلى نحو 15 ألف توقيع. وتطالب المبادرة البلدين بتنحية الخلافات ومواجهة التحديات المشتركة من أجل مصلحة الشعبين. ويتوقع أن تنظم الجمعية مسيرة ومؤتمرا دوليا بالرباط تحت شعار تعهد مستقبلي لشعوب المغرب العربي. ويذكر أن الحدود المغربية الجزائرية فتحت لأول مرة في فبراير العام الماضي بعد إغلاقها في بداية التسعينات من القرن الماضي للسماح بمرور المساعدات الإنسانية إلى غزة. كما سبق للمغرب أن دعا في مارس عام 2008 إلى فتح الحدود مع الجزائر، إلا أن الجزائر قابلت الطلب المغربي بالرفض ودعت إلى تسوية القضايا الخلافية أولا. ولمناقشة هذه القضية، قضية محاولات بعض الجهات غير الرسمية السعي لفتح الحدود البرية المغربية الجزائرية، ينضم إلينا من الرباط طارق أتلاتي رئيس المركز المغربي للدراسات والأبحاث الاستراتيجية، وينضم إلينا من الجزائر عبد القادر بن قرينة الوزير السابق. أبدأ من الرباط بالسيد طارق أتلاتي. طارق، إلى أي مدى قد تكون مجدية مثل هذه المبادرات الغير الرسمية من أجل السعي لفتح الحدود البرية بين المغرب والجزائر؟ مساء الخير. مساء النور. أولا هذه المبادرة الشعبية هي تنضاف إلى باقي المبادرات الأخرى التي تحاول شعوب شعبي البلدين للقيام بها بطبيعة الحال من أجل تقريب وجهات النظر ومن أجل إظهار بأن الشعبين هما على خط واحد فيما يتعلق بالآفاق المستقبلية للبلدين مع المغرب والجزائر وكذا الإقليم بصفة عامة. بطبيعة الحال نميز دائما فيما يتعلق بالعلاقات بين المغرب والجزائر بين ما هو رسمي على مستوى ما هو سياسي وقرارات القادة السياسيين وبين ما هو شعبي. أعتقد بأن المبادرات الشعبية لم تتوقف منذ يعني أن أغلقت الحدود، وكانت دائما هناك زيارات تبادل سواء على المستوى الأكاديميين أو على مستوى باقي يعني الجهات الأخرى الممثلة للشعبين كالمنظمة. ولكن سيد طارق، إلى أن ما الفائدة؟ العلاقات نعم سيد طارق، ما الفائدة من هذه التحركات الشعبية والموضوع يرتبط بقرارات سياسية وأمنية لها حقائقها على الأرض؟ بطبيعة الحال قد يبدو بأن هذه الحركات هي لن تجدي نفعا، ولكن يجب الإيمان بشيء أساسي، وهو أنه في هذه المرحلة بالذات التي ينخرط فيها العالم في مسألة الديمقراطية التمثيلية، فإن هذه يعني التوجهات الشعبية تحاول أن تفرض صوتها عن طريق فرض قرارات قد تكون ربما قد يتم المصادقة عليها في البرلمان، وقد ربما تتيح فرصة يعني مناسبة ما لاتخاذ قرار للتقريب بين وجهات نظر الشعبين على مستوى القادة السياسيين. طيب. حقيقة نحن نعلم بأن العلاقات. نعم. طيب ابقى معي سيد طارق، سأعود لك، ولكن أنتقل هذه المرة إلى الجزائر وأسأل السيد عبد القادر بن قرينة عن مدى جدوى هذه التحركات الغير الرسمية من أجل تصدير مسألة فتح الحدود الجزائرية المغربية إلى الواجهة مرة أخرى ومحاولة إيجاد حل لها. شكرا أخي عبد القادر. بسم الله الرحمن الرحيم. لضيفك من الرباط الأستاذ طارق.
حقيقة نشجع كل من شأنه أن يوحد منطقتنا، خاصة وأننا نتحدى إلى عدو وأحيانا تكتلات اقتصادية مقابلة في محيطنا المتوسطي وغيرها، ولا مجال لأي تكتل ضعيف سواء شعبي أو اقتصادي إلى آخره. ولكن لا أظن بأن نحن لا نفشل مثل هذه المبادرات، بل ندعمها ونؤيدها، ولكن لا أظن بأن ستأتي بثمارها، لأن الأزمة أعمق من هذا بكثير، وروح الأنانية التي تتحكم في تصرفاتنا. وأبسط مثال أضربه لك أخي عبد القادر، في اتفاقية الشراكة مع الاتحاد الأوروبي، كل دولة ذهبت المغرب في البداية منفردة للتفاوض مع الاتحاد الأوروبي، ثم بعدها لحقتها تونس للتفاوض مع الاتحاد الأوروبي، ثم انتهت بالنهاية إلى الجزائر. كان الأحرى بنا أن نتوحد في شيء بسيط، وهو اقتصادي في مجال اتفاقية الشراكة مع الاتحاد. طيب سيد عبد القادر، بما أن الحديث هو عن المستقبل في العلاقات بين البلدين الجارين الجزائر والمغرب، والقضية معروفة وأشهر من نار علم، ما هو المطلوب من كل طرف أن يقدمه حتى يتم تدعيم مثل هذه المبادرات الشعبية وبالتالي فتح الحدود بما يخدم البلدين؟ المبادرات الشعبية نحن لا ننكرها، بل ندعمها ونشجعها، ولكن نحن لا نعيش في بلدان ديمقراطية كما في الاتحاد الأوروبي. الاتحاد الأوروبي على ما فيه من تناقضات، وعلى ما فيه من حروب، وعلى ما فيه من جروح دامية، استطاعت شعوبها أن تفرض على قياداتها نوع من الوحدة، والتي سميت بمنطقة شنغل. أما وأنت تعيش في منطقة العالم العربي ككل، ليس هناك تلك الديمقراطية التي يستطيع المواطن بمن يوصله إلى البرلمان أن يفرض على حكامه نوع من السياسات. صحيح أن هناك خلافات في تسوية الحدود بين الجزائر وبين الشقيقة المغرب، وهو لا يحل لا عن طريق الإعلام ولا عن طريق التصريحات كما جاء في تقريركم، وإنما يحل عن طريق قنوات دبلوماسية على نار هادئة. كثير من الأشياء صحيح نحن ننكرها ونحبذ أن تفتح الحدود بين الوطن العربي ككل، ولكن يجب أن أقر بأن اختلفت المصالح فاختلفت السياسة. فما دام نعيش وحدات قطرية ليس وطن عربي ككل، فلا بد لكل قطر مصالحه ولكل قطر محدداته، فيجب أن تحل عبر القنوات الدبلوماسية. نحن نحبذ وندعم ونشجع ونذيب الجليد، ولكن لا نستطيع أن نقول كشعوب بأن بإمكانها في الوقت الراهن في الوطن العربي أن تفرض نوع السياسة التي تنتهجها الحكومات في أقطارنا العربية للأسف الشديد. شكرا لك سيد عبد القادر بنقرينا، الوزير السابق، كنت معنا من الجزائر. وكان من المفترض أن نواصل حوارنا أيضا من المغرب مع السيد طارق أتلاتي، ولكن هناك مشاكل في الصوت بيننا وبين الرباط، وبالتالي لم نتمكن من إكمال هذا الحوار والسماع إلى أكثر تفاصيل من الرباط عن هذا الموضوع، عن موضوع التحركات الشعبية من أجل فتح الحدود البرية بين الجزائر والمغرب.